حبايب قلبي انا في المنشاه الصغيره وفي شاب زي العسل قاعد هناك اهو داخل اعمل فيه مقلب. ماشي يلا بينا كده مع بعضينا. السلام عليكم. يا صاحبي والنبي يا صاحبي انا لسه متجوز جديد. ربنا يسعدك. وعامل فيديو بس لحبيبه قلبي تمام، وقلت لها بس كده اجرب لها كام حاجه كده عشان هي محتاجه حاجه معينه، وطبعا انا هي ما بتاخدش بالكلام ده، لازم تشوف الحاجه بعينيها. لسه على الله يا صاحبي والله مش بتاع تصوير انا والكلام ده. يا عم معلش يا زميلي بس كده، ايه يا زميلي ولحبيبتي بالله عليك كده يا زميلي. ربنا يسعدك. معلش يا زميلي. السلام عليكم. عامل ايه يا زميلي؟ بص يا حبيبه قلبي الحاجات اهي تمام، وهجرب لك كل حاجه عشان اللي انت عايزاه انا هجيبه لك يا قلبي يا قلبي يا قلبي. بصي واحنا عندنا من الالف للياء وعندنا كل حاجه هتعجبك والله، والراجل ده بيحبك قبل اي حاجه. او النبي صاحبي قول لها صاحبي الفيديو انا عامل الفيديو ده من اجلك انت مش من اجله هو. بص بقى حبيبه قلبي دوت بقى حبيبتي. بصي عندنا ليك فلوس مش عند حد، وعندنا كل حاجه حلوه والله. جرب كده يا زميلي. بص يا حبيبه قلبي الراجل عور نفسه من اجلك. عورت نفسي اهو من اجلك يا قلبي، عورت نفسي. وريني ايه تاني كده يا زميلي؟ يا صاحبي يعني ده احسن حاجه عندك يا زميلي؟ لا وعندي كمان احسن يابا اللي هي عايزاه. طب وريني كده يا زميلي معلش الاحسن كده يا زميلي. الدرجات دي موت برضه، عندي كل الدرجات بقول ايه ده صاحبي؟ ده صاحبي صاحبي انت جاي تهزر ولا ايه يا صاحبي؟ لا يا صاحبي ما بهزرش بس وريني والله بس. حاسسك بتهزر يا عم وريني ما بهزرش بس. اقفل كده يا زميلي البتاع ده. بتهزر يا عم. وريني كده يا زميلي. يا جدعان حلو ده والله. اقول لك ايه ده معفن يا عم. ارمي يا عم القرف ده. ولا ايه يا عم؟ ارمي يا عم القرف ده يا عم. ايه القرف ده يا جدعان؟ ده يا جدعان يا جدعان ما حدش يجي يا جدعان للراجل ده يا جدعان. ما حدش يجي يا جدعان. يا زميلي ايه يا صاحبي فيها يا صاحبي؟ انا ببص على حاجه واحده واحده. طب يا زميلي بتعمل معايا كده ليه يا زميلي؟ واحده واحده يا عم. واحده واحده. هو عافيه يا زميلي اللي عندكم اعملوا يا عم. اللي عندكم ايه ده ايه ده ايه ده؟ بتحلوا عليا تتقطروا عليا. انا هوريك كمان يا عم ما حدش يعرف يا عم. ولا ولا ايه ده ايه ده؟ ثواني بعمل مقلب وربنا. مقلب ايه وعبط ايه؟ اعمل ايه؟ بعمل مقلب وربنا يا جدعان. طب ثواني بعمل مقلب بعمل مقلب.